2012 المبطل عبيد الوسمي شباب الحراك بعقد مؤتمر للحوار الوطني يجمع تحت أطيافه كافة التجمعات الشبابية لتشخيص الحالة السياسية وتقديم حلول لها، واستثنى من الدعوة النواب السابقين الذين لهم مكاسب انتخابية. جاء ذلك خلال الجلسة التاسعة من جلسات الحوار الوطني التي تعقد في ديوان الوسمي بمشاركة عدد من ناشطي الحراك. عليك أيضا واجب نتيجة مشاركتك في هذا المشهد أن تطلب أيضا من كل التجمعات الشبابية، وباعتبار ما سيؤول عليه الأمر أنهم بإذن الله هكذا نتوقع أنهم قيادات الكويت في المرحلة القادمة. تواصلكم هذا شيء إيجابي أصلا، اتفاقكم على أن يكون هناك حوار أيضا إضافة للعمل السياسي. 3، قناعتنا أنه لا يحتكر أحد الحقيقة، كما أن لك رأي للآخرين أيضا وجهة نظر، ويجب أن تسمع ويجب أن تحترم. 24 مواطنا ومواطنة تقدموا بأوراقهم لإدارة شؤون الانتخابات لخوض غمار انتخابات المجلس البلدي 11 موزعين على 10 دوائر، ولم يترشح عن الدائرة الثانية أحد في اليوم الأول. وقد زخرت أجندات المرشحين بالعديد من القضايا المتعلقة بالمناطق كزيادة نسبة السكن الخاص وتثمين بعض المناطق وتقليص الدورة المستندية وتحرير الأراضي وغيرها الكثير من القضايا التي تهم المواطن الكويتي. من أهم الأهداف اللي راح إذا الله وفقنا فيها اللي هي البلدية الذكية، وهي اللي تسهل على المواطن اللي الدورة المستندية. نحاول قدر الإمكان أن نسهل على المواطن الدورة المستندية والبيروقراطية اللي يعاني منها. واليوم أنتم شايفين مصاف الدول و2013 وركب الحضارة، فإحنا نحاول ندفع بهالعجلة قدر الإمكان إذا الله وفقنا إن شاء الله. الهدف من الترشيح هو المساهمة في تفعيل طبعا المجلس البلدي ودوره. مثل ما نعرف بأن المجلس البلدي هو عبارة عن مجلس فني يحتاج خبرات فنية، وقوة المجلس هو بقوة الأفراد أو الأعضاء الموجودين بالإضافة إلى التعاون فيما بيناتهم. أعتقد المرحلة الحالية هي مرحلة مهمة للمساهمة في تنمية البلد. ودنا احنا نسوي تحرير للأراضي للإسكان، تحرير الأراضي اللي تملكها الدولة، تحرير الأراضي اللي تملكها الدولة نحولها إلى الإسكان عشان يسوون المشاريع الإسكانية للشباب. سوف نطالب بتعديل قانون 5/2005 وفصله ماليا وإداريا عن البلدية. فكيف لمجلس منتخب أن يدار أو يترأس وزير في الحكومة؟ وهناك أولويات في الدائرة السابعة، ومن أهمها قضية تثمين جليب الشوخ. الفردوس فيها طبعا عدة مواضيع كانت مهمة عندنا مطروحة، اللي هي أول إن شاء الله في المستقبل إن شاء الله إنه يكون نقل السجن المركزي إن شاء الله وترحيله وتحويل الموقع الحالي إلى مناطق سكنية وقسايم. طبعا عندنا الضغط العالي اللي هو يمر على قطعة 8 و1 ترحيله إن شاء الله، وجد يعني قدمت فيه اقتراح يعني الحمد لله، وكان في صدى عند وزارة الكهرباء. عندنا كان موضوع مهم حيل هي زيادة نسبة البناء 300 متر اللي هي عبارة من منطقة الفردوس والمناطق الأخرى اللي في الكويت كلها، نزيد نسبة البناء فيها.